عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. انا راني ça va والحمد لله. اليوم البنات حن partager معاكم وصفه اكثر من رائعة، وصفه اقتصادية وسهلة التحضير في نفس الوقت، اللي هي البنات كيك بحبه بيض. هذا ما كان حبه بيض، وانتم البنات درتوا كيك تشربوا به القهوة ولا البنات تدوه معاكم كي تروحوا ضياف كيما تحبوا ويحمر لكم وجهكم. هذا الكيك البنات كما قلت لكم غير بحبه بيض، ومقادير تاعو مقادير مضبوطة. تقدروا البنات كيلو بالكاس ولا بالمغرفه كيما راكم حابين. انا هنا كيلت لكم بالكاس باش la vidéo تاعي تجيني طويلة وباش تكون طريقه مفهومه بالنسبة للمبتدئات. لكن البنات دوك نقول لكم بالمغرفه كيفاش ديروا. اول حاجة كيما شفتوا ديت حبه بيض بدرجة حرارة الغرفة من المستحسن، هكا باش الكيك تاعكم يجي طالع. قرصة تاع الملح. من بعد البنات واش نسحقوا؟ 10 مغارف كبار تاع السكر، 10 مغارف كبار تاع الحليب، 10 مغارف كبار تاع الزيت، و10 مغارف كبار تاع الماء. الماء البنات الماء عادي اللي نشربوا به. voilà البنات نحكموا في اليانه تاعنا، نديروا البيض، قرصة تاع الملح، و10 مغارف تاع السكر. المغارف البنات، المغرفه البنات ما تكونش bombée بزاف هكا باش ما يجيكمش حلو، تكون عادية، يعني ما تكونش معمره، ما تكونش تاني ماشي معمره، تكون normale. مغرفه تاع الاكل، يعني بالمغرفه تاع الاكل هي اللي راح نكيلو بها المقادير تاعنا كامل اللي ذكرته لكم دوك في la vidéo. ولا البنات استعملوا الكاس كما درت انا باش يكون الشرح مفهوم وباش la vidéo ما جيناش طويلة استعملت الكاس. voilà البنات، وكما شفتوا الكاس même pas النص، يعني دالي ثلث. هنا كيف كيف البنات كل حاجة ديروها خلطوا. voilà البنات يعني تخلطوا بال fouet، هذا ما كان. هاد الكيكه البنات ما تسحقوش pétrin ولا batteur ولا، يعني بال fouet وانتم البنات فريتو l'affaire كيما يقولوا. هاد الكيكه البنات تحضروها في نص ساعة، هذا ما كان. هنا تقدروا ديروها au chocolat، تقدروا البنات ديروها marbrée، تقدروا البنات تزيدوا لها les pépites de chocolat. انا هنا درت لها زبيب، يعني لكم الاختيار، les fruits confits، يعني واش تحبوا تضيفوا لها تضيفوا لها، كل حاجة تضيفوا لها راح تزيد لكم كما يقولوا البنه. فقط البنات انا فضلت كون درتو في ال moule à cake العادي البنات، هذاك اللي نعرفوه كامل. انا درتو في هذا ال moule البنات اللي كيما شريته مؤخرا، لكن البنات كما يقولوا الكيك يقعد في ال moule تاعو احسن. هذيك فقط كنصيحه، هذا ما كان. هنا بالنسبة للفارينه ديروا 10 مغارف مع paquet تاع خميره تاع الحلوى وزن 11 غرام، خلطوا البنات. من بعد زيدوا 10 مغارف احسن. كما قلت لكم دايما الفارينه تروحوا لها بالعقل بالعقل، malgré الا كانت مقادير مضبوطة. هنا البنات حدي لكم 20 مغرفه سوا سوا، mais روحوا لها بالعقل بالعقل. هذه هي البنات الوصفة تاع نهار.